ريال مدريد في آخر موسمين خرج منهم من غرب ولا بطولة، وده مش ريال مدريد اللي احنا عارفينه واللي احنا متعودين عليه. نادي بحجم ريال مدريد وتاريخ ريال مدريد ما ينفعش يخرج بموسمين صفريين ورا بعض، وكان لازم يجي التغيير. والتغيير اللي حصل كان مدرب جديد، ومش جديد قوي يعني، زي جوزيه مورينيو، وشوية صفقات كده زي كوكوريا وبرناردو سيلفا ودون فريز، وكمان في أخبار إن رودري وبقية الصفقات اللي جت دي هي دي فعلا الصفقات اللي ممكن تخلي ريال مدريد يرجع تاني. في الفيديو ده هنتكلم عن أسباب خروج ريال مدريد بموسمين صفريين، وكمان هنتكلم عن الصفقات الجديدة دي هي ممكن تعمل فرق فعلا لريال مدريد وتخليه يرجع يكسب بطولات تاني. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك واشتراك. كلمة اشتراك دي مش معناها تدفع لي فلوس، حاجة ببلاش كده، بتدوس على الزرار الأحمر ده، مش هتفرق معاك بس هتفرق معايا أنا. أول حاجة هنتكلم عنها ازاي ريال مدريد تعب موسمين بموسم صفري الموسم اللي فات. مش هنتكلم عن اللي قبله عشان اللي قبله ما كانش فيه اكشن زي اللي فات ده. بعد ما ريال مدريد طلع بموسم صفري في اخر موسم كارلو انشيلوتي مع الريال بيجيب مدير فني من احسن المدربين في العالم كله، كرة حديثة مكسر الدنيا مع باير ليفركوزن. وطبعا الكلام على تشابي الونسو، وتشابي جاب في ايده صفقة ولا صفقتين، كان ترند ألكسندر أرنولد من ليفربول ببلاش، وكمان ألفارو كاريراس ب70 مليون من بنفيكا. بس بعدها بكام شهر، في شهر يناير بالظبط يعني، لقينا تشابي ألونسو بيعلن رحيله من نادي ريال مدريد، والسبب إن اللعيبة ما كانتش بتسمع كلامه ومش عايزين ينفذوا اللي بيقولوه في أرض الملعب والخطط بتاعته وكل الحاجات دي. وكمان كان في شوية لعيبة ما كانتش عاجباها المراكز اللي بتلعب فيها زي بلينجهام وفالفيردي. بلينجهام كان عايز يلعب على طول شادو سترايكر، اللي هو يخش للعمق كتير ويجيب اجوان، هو بيحب يجيب اجوان، بس تشابي كان عايزه لاعب خط وسط بس، ما كانش عاجب بلينجهام الكلام ده. وفالفيردي كمان تشابي الونسو كان بيلعبه باك شمال اغلبيه الوقت، وفالفيردي ما كانش عاجبه وعايز يلعب في نص الملعب زي ما متعود. وكمان فينيسيوس جونيور اللي ما كانش بيحب يتبدل، ما كانش بيحب حد يلمسه اصلا ويقول له تعالى اخرج من ارض الملعب، كان بيتضايق جدا مع حاجه زي كده، زي ما شفنا في ماتش الكلاسيكو لما جه يخرج الاونطه اللي هو قاعد يعملها دي. لما خرج اللعيبه دي اتعودت على كارلو انشيلوتي اللي هو بيقول لهم انزلوا بصوا الكوره لبعض وهاتوا جوان، مش تقريبا يعني، بس في أغلبية الوقت كارلو أنشيلوتي ما كانش مدير فني اللي هو بيدي تكتيكات كتير وبتاع، هو كان راجل بسيط بيعامل اللعيبة دي كلها لكنهم ولاده وهو أبوهم، فهم كانوا بيحبوه. فاللعيبة خدت على المدرب اللي هو عامل زي أبوهم الحنين وبتاع والكلام ده. إنما المدير الفني اللي هيجي هيعمل لي فيها مدرس العربي ويقعد يقول لنا نعمل إيه وما نعملش إيه، يقعد يغير في مراكزنا، لا إحنا مش عايزين. بعد ما تشافي ما مشي جه مكانه مدرب فريق كاستيا او فريق ريال مدريد بي، مش عارف والله العظيم ايه، بس هو كان الفارو اربيلوا. خليني اقول لك ان الفارو اربيلوا ده اول ماتش ليه مع الريال كان في كاس ملك اسبانيا في دور ال 32، بيلعب قدام فريق في دوري الدرجه الثانيه، قام جاي خارج منه وطالع. وتشابي كان سايب الدوري فرق 5 نقط عن برشلونه. ما شاء الله الراجل ده خلى الفريق 12 نقطة وبرشلونة خدت الدوري، وكمان خرج من ربع النهائي دوري أبطال أوروبا، وكده يبقى طالع بموسم صفري. بس في الموسم الجديد اللي هو الموسم اللي هيبدأ الريال بيرجع جوزيه مورينيو. من وجهة نظري أنا، سيبك من إن جوزيه مورينيو عنيد جدا مع اللعيبة وبيتكلم كتير في التصريحات وكل الحاجات دي، كلنا عارفينه يعني من فترته مع الريال الأولى، بس جوزيه مورينيو مش بيحب يكون فيه نجم في الفريق أعلى منه، بيحب يكون هو النجم الوحيد للفريق. جوزيه مورينيو لما جه في 2011 كان جاي برضه في ظروف زي كده، كان برشلونة كانت فشخ أوروبا كلها، وكان برضه الريال خارج موسمين صفريين ورا بعض، فعشان كده جوزيه مورينيو راح ريال مدريد في سنة 2011. بس جوزيه مورينيو مع فترته في الريال دي ما قدرش يحقق دوري الأبطال، الغرض اللي هو كان جاي عشانه، وبرضه اللعيبة ركبته الشلاحات زي اللعيبة دي ما عملت مع تشابي ألونسو. نتكلم بقى عن الصفقات الجديدة اللي جاية النادي. أول واحد فيهم هو بمكانه لاعب ليفربول ومنتخب فرنسا. ريال مدريد كان محتاج فعلا لمدافع، مبقاش عنده غير دين هويسن، كان في رودريجير بس رودريجير خلاص كده شطب، فمش في مدافعين، مفيش غير ميليتاو اللي كل شهرين يتصاب، ده بيتصاب 60,000 مرة في السنة. وكمان اللاعب اللي شبه المكنة الضايو اللي اسمه رولا اسينسيو ده، وكمان قلبه مشي. فكان الريال محتاج فعلا مدافع، بس مش ده المدافع الريال محتاجه. مدافع غلطاته كتير وغلطاته كارثية، زي ما شفنا لما كان بيعمل مع ليفربول ولما لعب الماتش الود مع فرنسا قدام كوت ديفوار قبل كأس العالم، شفنا الحاجة اللي هو بيعملها. مدافع أهطل زي رودريجير بالظبط. وتاني صفقة كان دومفريس. بصراحة أنا مش فاهم الصفقة دي قوي، أنت عندك أرنولد على الجبهة الشمال، فأنت ليه راح تجيب دونفريز وأنت كده كده عندك أرنولد؟ ممكن لو دونفريز هيلعب دكة تبقى الصفقة دي كويسة جدا، لأن إلا لو دونفريز هو اللي يلعب أساسي على أرنولد فدي بصراحة هيكون غباء من وجهة نظري. وتالت صفقة كان برناردو سيلفا، ده مش هنتكلم عليه كتير، ده جاي واحد يقعد دكة كده ويتبدل من اللعيبة لو حد تعب وبتاع، يقوم يجيب ميه لأي حد يهوي على بتوع جوزيه مورينيو كده ولا حاجة.
رابع صفقة اللي هي زعلتني بجد فعلًا، أنا واحد مش باشجع ريال مدريد، أنا باشجع برشلونة، في إن أنا أشوف ابن النادي يروح ريال مدريد، وكمان كان في أخبار بتقول إن ممكن برشلونة يتعاقد معاه، وطبعًا الكلام عن أحسن باك شمال في العالم موجود دلوقتي هو كوكوريا، طبعًا كوكوريا هيعمل إضافة كبيرة جدًا لريال مدريد، لعيب أحسن لاعب في مكانه، بس أنت عندك ألفارو كاريراس كنت جايبه ب70.000.000 الموسم اللي فات، فأنت كده هترمي ال70.000.000 دول في الأرض وتقعد كاريراس دكة والّا هتعمل فيه إيه؟ أنا مش فاهم بصراحة، بس دي صفقة كويسة. والخامس معانا هو ديوميندي جناح لايبزيج ومنتخب كوت ديفوار، الواد حلو بصراحة، وكمان ريال مدريد محتاج جناح يمين، فهو الواد هيأدي فعلًا، بس الكلام كان على أوليسيه الأول، كان في أخبار يعني أيام لمّا كان في خناقة على الانتخابات بتاعة الريال إن لو بيريز كسب ممكن يجيب أوليسيه النادي، بس طبعًا ما جابش وراح دفع 120.000.000 في ديوميندي، طبعًا الأسعار ولعت وإحنا عارفين. والأخير معانا أحسن لاعب في كأس العالم وهو بطل العالم مع منتخب أسبانيا هو رودري، بس ده مش رودري بتاع مانشستر سيتي، رودري من ساعة لمّا اتصاب الإصابة اللي هي بتاعة الرباط الصليبي دي لمّا جه خد البالون دور وهو ما رجعش رودري زي الأول، بيرجع بس يلعب مع منتخب أسبانيا بنشوف رودري رودري اللي إحنا نعرفه بجد، بس مع مانشستر سيتي ما رجعش زي ما كان من بعد الإصابة، فأنا مش عارف بصراحة رودري هيكون مع الريال زي ما بيكون مع أسبانيا والّا هيكون زي ما بيكون مع مانشستر سيتي، لو هيكون زي ما بيكون مع مانشستر سيتي يبقى هتلاقيه أسوأ لاعب في ريال مدريد، إنما لو هيكون زي ما يكون في أسبانيا هتلاقيه أحسن لاعب موسم ريال مدريد. بس كده هي دي كل صفقات ريال مدريد الموسم الجديد، أنا حاسس إن كمان كل الصفقات دي هتخلي جمهور ريال مدريد ينزل من قادر على إيقاف هذا الطوفان، وإحنا عارفين طبعًا الجملة دي لما اتقالت قبل كده إيه اللي حصل، بس أنا شايف حاجة إن المشاكل بتاعة ريال مدريد ما اتحلتش، ريال مدريد المشاكل بتاعته هي إن في نجوم كتير أوي في الفريق زي كيليان امبابي وفينيسيوس جونيور وجود بلينجهام، فما ينفعش فريق يكون فيه كل النجوم دي زي ما شفنا باريس لما قعد يعبي في نجوم وخلاص ما خدش ولا حاجة، ولما بدأ ينقي فعلًا اللعيبة اللي هو محتاجها بدأ يكسب بطولات، فكتر اللعيبة وكتر النجوم في الفريق ده ما بيجيبش إلا الخراب على الفريق، كلنا طبعًا شفنا كل الحاجات دي، وكمان ريال مدريد نفسه عارف الكلام ده مع جالاكتيكوس اللي قبل كده اللي هو لم فيه كل نجوم الكورة وما حققوش ولا أي حاجة، فلو ما فيش حد من ال3 لعيبة دول مشي أو 2 كمان منهم، فالحال هيفضل كما هو عليه وريال مدريد هيفضل في الدوامة اللي هو فيها. بس كده، أنت لو بتتفرج معانا لحد هنا يبقى أنت عاجبك الفيديو، ما تخرجش بقى من غير ما تعمل لايك واشتراك.